فيديو النهارده بإذن الله هيكون شورت اسي كويستشنز، تدريب قبل امتحان الفاينل لسنة أولى طب نيو سيستم. هبتدي بأول برانش بايو فيزيكس. هعرض لكم كل سؤال وإزاي نفكر في طريقة الإجابة كمراجعة للبرانش بسرعة. طيب، السؤال الأولاني: What is downhill transport؟ طبعا داون هيل معناها حاجة بتتحرك من كونسنتريشن عالي لكونسنتريشن قليل، كأنك نازل التل. يعني مش شرط اقول لك باسيف ترانسبورت او سيمبل ديفيوجن، دي الصور الاخرى لهذا السؤال. طيب، الاجابة على السؤال transport of a substance from high to low passive transport. طبعا الباسيف احنا عارفين ان هو نوعين: simple diffusion و facilitated diffusion، وهنشوف الفرق ما بينهم في الأسئلة القادمة. السؤال اللي بعده: define primary active transport and give two examples. دايما في الديفينيشن حدد الاتجاه من انهي كونسنتريشن الى الاخر، هل عاوزين انرجي ولا لا؟ عشان كده الاجابه transport of a substance from low to high concentration، واهم كلمه using its own energy by breakdown of ATP. بنكسر الطاقة بتاعتنا علشان نحصل على الانرجي ده. example: صوديوم بوتاسيوم بامب، كالسيوم ATPase بامب. عايزك تلاحظ معايا الإجابة على قد السؤال. يعني define، أنا عايز define بس، أنا مش عايز تقول لي factors affecting. دايما في النيو سيستم الأسئلة موجهة ومحددة. السؤال اللي بعده، السؤال بتاعنا هو رقم 3 أهو: What is the importance of sodium potassium pump؟ صوديوم بوتاسيوم بامب زي ما احنا عارفين بتحافظ على الريستنج ممبرين بوتنشال 7% of causes. لما هعمل فيديو حل أسئلة النيرف هنشرح البامب بالتفاصيل، هي اللي بترجعني للريستنج بعد الهايبر بولارايزيشن. فكرة البامب ان الصوديوم اتحبس في نهاية الدي بولارايزيشن، انا عاوز اخرجه عكس الكونسنتريشن جريدينت، والبوتاسيوم اللي زاد في نهاية الهايبر بولاريزيشن انا عايز ادخله عكس الكونسنتريشن جريدينت، يبقى نحتاج نكسر ATP، وده بيحصل بالبامب. الفايدة التانية: keep the cell volume constant. ليه؟ لما زيادات الصوديوم تخرج بره السيل هتسحب وراها زيادات المية جوه السيل باي اوزموزس. بحافظ على السيل فوليوم انها ما يحصل لهاش swelling and then rupture. تمام. السؤال الرابع: What is the mechanism of action of OA-بين؟ وايه اهميته؟ كلنا عارفين ان الأوابين بيمنع الصوديوم بوتاسيوم بامب. طالما منعت البامب يعني منعت خروج الصوديوم على الاوتر سيرفيس، يعني الصوديوم مش هيزيد بره. وطالما ما زادش بره يبقى الصوديوم كالسيوم اكستشينجر مش هتشتغل، لان قانون الاكستشينجر ايه؟ زود الصوديوم بره فالصوديوم يدخل والكالسيوم في المقابل يخرج. طيب، الفكرة كلها منعت خروج الصوديوم فما زادش بره فما دخلش، فالكالسيوم ما خرجش. بقولها لك بطريقة سهلة عشان تفضل فاكرها. اللي انت هتجاوبه في الامتحان 4 نقط: It inhibits sodium potassium pump.
increase intracellular sodium. Calcium will not move outside. Inhibition ودي مهمة of sodium calcium exchanger used to treat heart failure. مريض الهارت فيلير عاوز يحتفظ بالكالسيوم intracellular. تمام. السؤال الخامس. What is secondary active transport and give an example. secondary معناها أنا معتمد على الانرجي created by sodium potassium pump. النقل from low to high concentration. طيب give an example. glucose transport from lumen to intestinal cell. هفكرك بسرعة بالنقطة دي. صوديوم بوتاسيوم بامب حصل وبالتالي قل الصوديوم جوه السل، فالصوديوم اللي نازل في اليومن اتحرك من اليومن تو سيل باي ديفيوجن، شد وراه جلوكوز او امينو اسيدز. اكتب جلوكوز او امينو اسيد ترانسبورت فروم اليومن تو سيل، الاتنين صح. السؤال السادس. الفرق بين simple and facilitated diffusion. الاتنين بيشتركوا transport from high to low concentration. يختلفوا في نقطة. facilitated needs a carrier، أما السيمبل مش محتاج كارير. عشان كده دايما الجملة دي هي الكلمة دي اللي بتفرق، needs a carrier. زي بالظبط الجلوكوز. الجلوكوز مشكلته high molecular weight وليبيد insoluble، فمحتاج كارير يتنقل من خلاله أو واسطة. طيب السؤال السابع. define homeostasis and mention advantage. homeostasis قلنا home معناها مسكن أو بيت، وستيزس استقرار. فلما اقول لك definition، اهم كلمة تهمني في الامتحان maintenance، الحفاظ على الانترنال environment ثابتة. ميزتها بيسمح بالبروبر فانكشن اوف ذا برين. طبعا لو الجلوكوز ليفل ان بلاد قل، احنا عاوزين نرجعه زيادة باك تو نورمال من اجل البرين. البرين ما يحرقش غير جلوكوز. الحاجة التانية allow freedom to work. من غير homeostasis لدرجة الحرارة ازاي تقدر تشتغل في دول الخليج الحر؟ طبعا ما ينفعش. السؤال الثامن. define negative feedback and give an example. طبعا negative feedback معناها الريسبونس against الستيمولس، رد الفعل مختلف. لو زاد البلاد بريشر ده ستيمولس، الريسبونس اقلله تو نورمال، والعكس صحيح. طيب بيقول لك give an example. الاكزامبل اللي موجود عندنا سهل جدا، هو temperature regulation، وده موجود عندنا في الكتاب. كل ما تزيد الحرارة عن 37 درجة مئوية، الهايبوثالاموس فيها ثيرموستات، ودي انتوا عرفتوها مع الميتابوليزم، في هيت لوس سنتر، والهيت لوس موجود في الانتيريور هايبوثالاميك نيوكلياي. لكن لو قلت الحرارة عايزين نزودها للطبيعي، يبقى بالهيت جين سنتر، وده بوستيريور نيوكلياي. السؤال التاسع. define positive feedback and give an example. طبعا positive feedback معناه response is the same as stimulus، رد الفعل زي الفعل بالظبط، الاتنين في اتجاه واحد. example uterine contraction. أثناء الولادة اليوترس بيعمل contraction عشان راس البيبي تنزل. البيبي بيبقى راسه تحت ورجله فوق، الهيد بتلمس السيرفكس عنق الرحم، في هنا ريسبتور بيبعت سيجنال مباشرة إلى الهايبوثالاموس،
هايبوثالاموس هو اللي بيصنع اوكسيتوسين، فيبعت الاشاره للبوستيريور بيتيوتري اللي مخزنه اوكسيتوسين، يقول له احنا عاوزين يوتراين كونتراكشن اكتر، والهيد اوف ذا بيبي تتزنق اكتر، وهكذا حتى تحدث الولاده. خلي بالك ان البوزيتيف فيدباك لها وجهان، وجه جميل حسن يوتراين كونتراكشن، ووجه سيء وهو الهاموريدج او الشق النزيف. لو ضغط دمك قل الطبيعي نعليه باك تو نورمال. طيب لو معرفناش والضغط بيقل كمان وكمان، بقى الريسبونس the same as الستيمولس، ودي تعتبر bad effect. دي مقدمة للوفاة. طيب السؤال اللي بعده نبتدي في الهيموداينامكس. What is the relation between radius of vessel and resistance of blood flow؟ جبت لك العلاقة بين radius وريزيستنس. الطالب الشاطر يقول لي ده البوازيه لو. ريزيستنس يتناسب عكسيا مع الفورس باور اوف راديوس according to بوازيه لو. افكرك بالبوازيه، ريزيستنس يساوي 8 على باي اللي هو الثابت لينس تايمز فيسكوزيتي على راديوس to the power 4. ان شاء الله هجمع لكم كل قوانين الهيموداينامكس بإذن الله عشان تكون سهلة بالنسبة لك. طيب سؤال كمان، mention factors directly proportional with diffusion. طيب أول ما أقول diffusion وفاكتورز افتكر فيكس لو. فيكس قال لنا على 6 فاكتورز، 4 علاقة مباشرة مع الديفيوجن و2 علاقة عكسية. العلاقة المباشرة 1 concentration gradient، 2 solubility الذوبان، 3 التمبريتشر درجة الحرارة. بالنسبة لنا دي مهمة جدا على فكرة ان انت تكون عارف هذا الكلام. وكمان surface area، كل ما تزيد المساحة كل ما يزيد الانتشار من خلالها. طبعا الانفيرسلي بروبورشنال حاجتين، thickness كل ما يزيد سمك الجدار اوف ذا ممبرين يقل الديفيوجن، وسكوير روت اوف ذا موليكولار ويت. 12 ازاي تفرق بين لامينر اند توربulent فلو. خلي بالك اللامينر فلو او ستريم لاين اجيبها لك بالصيغه دي او دي، والتوربulent معناها الفلو بيتحرك من خلال مساحه ضيقه. هنفرق برينولدز نمبر. لاحظ معايا الاسئله مقتضبه مختصره جدا، عايزين الاجابه سطر سطرين. ده نيو سيستم. ممكن اقول لك اشرح الرينولد نمبر، فانت تحط القانون تقول لي ده انا عندي الفيلوسيتي وعندي كمان الدايمتر والدنسيتي على فيسكوزيتي. بس انا يهمني رينولد قال لو قل الرقم عن 2000 لامينر فلو، لو زاد عن 3000 توربulent. بين 2000 و 3000 بسميها ترانسيشنال فلو او مرحله انتقاليه. السؤال ال 13 which vessel has the best compliance؟ واشرح ليه. كلمه compliance معناها اتساع، ability of distension with large volume with less pressure. طيب حتى لما جينا قلنا القانون قلنا ان الكومبلاينس يساوي دلتا في على دلتا بي. طيب مين اللي عنده الميزة دي؟ الفينز. they are distended with large volume of blood with little pressure. الفينز فيها 54% من الدم في السيركيوليشن. الرقم ده هتعرفه مع الكارديو فاسكولار سيستم السنة الجاية
ان شاء الله. مهم قوي هذا الكلام. طيب نيجي نقول لسؤال مهم جدا لازم تكون عارفه. mention different substance used to measure extracellular volume. في المقدمة قلنا ان في indicator dilution technique، وعرفنا ان التوتال بادي ووتر بيتقاس بسبستانسز معينة، والاكسترا سيلولر سواء بلازما بسبستانس معينة، سواء بتكلم على الاكسترا سيلولر كله. هنا انا طالب منك اسامي المواد المستخدمة، بس قبل ما اقول اساميها عايز افكرك ازاي اقيس اكسترا سيلولر فوليوم. لازم المادة اللي انا احقنها تعدي الكابيلاري ممبرين، ده مهمة جدا، وتدخل جوه التيشو ولا تخترق السل، لان لو دخلت السل هتقيس كمان انترا سيلولر، ولو ان في الحقيقة المواد دي قد تخترق السل بس تو اسلايت اكستنت. اسامي المواد المستخدمة: انيولين، اوعى تقول انسولين دي حاجة تانية، انيولين ده بولي ساكرايد. سكروز، مانيتول. طب لو انا قلت لك عايز اقيس توتال بادي ووتر تقول لي ديوتيريوم اوكسايد، تريتيوم اوكسايد. طب عايز اقيس البلازما تقول لي الايفانز بلو داي، الصبغه، والبيومين ليبلد ويز راديو اكتيف ايزوتوبس. طب انترا سيلولار فلويد اقيسه؟ لا، اقيسه اندايركت. هقيسه اندايركت ازاي؟ توتال بادي ووتر ماينس الاكسترا سيلولار فلويد. طب عايز اقيس الانترستيشيال فلويد هقيسه برضو اندايركت، هكون عندي الاكسترا سيلولار ماينس البلازما. طبعا الكلام ده ممكن يجي لك مسائل في اخر السنه. توتال بادي ووتر يساوي تلتين، ودي مهمه جدا، وزن الجسم. الرقم اللي هيطلع هتضربه في تلت يطلع لك الاكسترا سيلولار فلويد، لو ضربته في تلتين يبقى انترا سيلولار فلويد. ان شاء الله تابعوا معايا سلسلة من فيديوهات المراجعة، والفيديو القادم هيكون شورت اسي كويستشنز. معاكم دكتور محمد فايز.